بنت مزيان. ما عرفتش اختي فين مشاو. بنت الاصول، شحال في عمرك؟ شنو سميتك بنت الاصول بعدا، سميتك الحقيقيه؟ نهيله، نهيله، 24 سنه. نهيله، 24 سنه. اش مدينة نهيله؟ مراكش، la licence في الفلسفه. اييه، جامعيه. انت عازبه ولا فايت فيك الزواج؟ لا، عازبه. عازبه. وعلى فكرة انا البنات ديال مراكش عندي معاهم سوابق في الزواج، ما كنوحلش فيهم. وانت الله اعلم، انت الله اعلم. ان شاء الله نتمناو خير ان شاء الله. واخا نهيله، خدامه ولا جالسة في الدار؟ لا، جالسة في الدار. ربة بيت. دافعين، كنتسناو ال concours ديال الاساتذة وصافي. يعني باغية تخدمي؟ لا، دابا انت باغا تزوجي وباغا تخدمي في نفس الوقت، ما باغاش تبقاي جالسة؟ لا، ما عنديش انا مشكلة، لقيت ولد الناس اللي يقوم بيا ما نخدمش. المهم قريت ووعيت راسي وصافي، اللي نقري فيه ولادي واللي نقدر. مزيان مزيان، هذه فكره. محجبة؟ لا، ماشي محجبه. باغاش ديريه؟ على حسب الراجل اللي قنعني فيه. عاد غيقنعك. اذا هذه غير صالحه اللي باغيين محجبه، اللي بغاها متبرجة هي كاينه السيده، المهم محجبة ما تعيطليش على قبلها. شوفي، لا لا، كاين فرق بين انني ما كنلبسوش كاع، يعني كنلبسو كنحيدو، يعني عادي. لا، دابا انت قلتي واحد الجمله. كاين اللي باغيين يعيشوا الحياة سمعي. مع مرتهم وكذا. سكتي شويه، هضري شوية وسكتي شويه، شي يعلموك في الفلسفه. سمعي، نقول لك بنت الاصول، انا علاش قلت لهم هكاك؟ حيت كاين اللي كيقول لي خاصني وحده محجبة، ولا لقيته معاك غادي يقول لي ما بغاش تقتنع. انا ما بغيتش واحد اللي غادي يقنعك، انا بغيت لك واحد اللي مقتنع بك كيما انت هكا. سالينا. مزيان. مقتنع بك هكا. داك اللي باغي محجبة ما يعيط لياش، صافي. داك اللي بغا محجبة يقلب على profil اخر. هاد السيدة هادي قالت لك تقنعني، وانا عارفاك انت غتجي غتمرض ليا غانا راسي. دابا ما بغيتش نفهم انا المشكل كيكون بين الرجل والمراة، اش كيجوني عندي يبقاو يعاودوا ليا plan ديالهم. شكرا شونج فاتي، بارك الله فيك اختي فاتي، شكرا لفاتي الدائمة. نهيله، كتقبلي التعدد؟ شغل هذاك بلا معاشو؟ ها؟ لا، ما بغيتش انا التعدد. تقبلي تعيشي مع عائلة الراجل؟ ما عنديش المشكل، كنحب انا نعيش مع عائلة الراجل. علاش كتحبيهم؟ باغا تخرجي فيهم الفلسفة ديالك هذه، باغا تمارس فلسفة عليهم. شكرا بزاف. شوفي، ما كنحملش الوحدانية، وحق الله ما كنحملش الوحدانية. كنبغي جمال، شكرا. اش كتبغي اختي؟ كنبغي العائله. اسعد، شكرا. نكونوا مجموعين، ما كنحملش بوحدي. صافي مزيان. سدي اختي داك الشرجم، انا مزوقه فيك، انت باغا تجمعي انت والشرجم، انا ما باغياش. انا الصداع ديال الشرجم ما عندي ما ندير به. اقفلي شرجمك. والحرارة عندنا وساده الشرجم مشكله. يقول لك المثل اللي عنده باب الله يسدو عليه، وانتي بنتي ليا مترعاه. اختي نهيله، شريك الحياة بيتية من مراكش ولا منين بيتية؟ ما عنديش المشكل منين ما، المهم يكون راجل. كيفاش داير هذا الراجل هذا؟ شرحيها لينا. لا، لحقاش انا déjà جاني واحد السيد وكيبان راجل، ما كتختاري من الرجال غير هو. فاش هضرت معاه لقيته من داك النوع اللي حاشاكم، اللي كيقول لك انا كلبك، انا كذا، انا كذا. انا كلبك. عندنا واحد سميتو انيس بن، تا هو تيقولها لنا في les commentaires. وحق الله العظيم عرفتي كانت صدمة عمري الصراحه، عرفتي وحق الله العظيم. لا شوفي، انا نقول واحد القضية دابا. شوفي دابا انت 24 عام، عندي 37 عام، راه فايتك ب 13 عام ديال التجربه. الله ما شاء الله. سمعي نقول لك حبيبه ديالتي، الله يبارك فيك. عرفتي شنو؟ راه هذاك ال côté هو اللي ما تعرفيهش في العيالات والرجاله، تطيحي فيه معاهم، فهمتي؟ داك côté، هذاك côté خصوصا داك الجانب. بغيتي يكون غير راجل. شوفي داك الجانب بالخصوص، كتشوفي بنادم في شكل وفي ديك القنت كيولي شكل خور لا علاقة له بالشكل الآخر، وحياة ابني الكبير. هو الصراحة راه زعما راه صدمة، وحق الله إلا صدمة. الحمد لله اللي عرفتو قبل ما نتزوج، لحقاش راه مشكلة. واش غنقول لك اختي؟ انت تعرفي اسماء، شكرا. كاين. ما عنديش المشكل الا كان مطلق عنده الولاد، ما عنديش المشكل. هكذاك. واخا تقولي الرقم ديالك ديال التليفون هنا في ال live ولا تدوزي عندي الخاص تخليه ليا في الخاص؟ من الاحسن الخاص. اللي عجبك اختي، لك واسع النظر. غدوزي اختي عندي الرقم ديالي، غادي تلقيه في ال profil ديالي في التيك توك، ياكي؟ غتلقاي فيه الواتساب، كاين الواتساب وكاين المكالمات العادية. دوزي خلي ليا في الواتساب، خلي ليا رقمك، قولي انا هي نهيله ديال مراكش، صافي؟